السلام عليكم ورحمة الله. توضح تقارير أجنبية عدة أن الجيش الجزائري أضحى يمتلك مجموعة لا يستهان بها من أقوى وأخطر أنواع الأسلحة التي مكنت من تعزيز مكانته كأحد أهم وأقوى القوات المسلحة في المنطقة والعالم. تشمل منظومات صواريخ متطورة، مقاتلات من فئة الجيل الرابع، زائد راجمات صواريخ ومنظومات دفاعية، إلى جانب أنظمة الحروب الإلكترونية في إطار مجابهة التهديدات المحتملة لحروب الجيل الرابع بما فيها حروب الدرونات. تمتلك الجزائر 13 وحدة من هذا النوع. أولا، الكاموف كا 27 هي مروحية عسكرية تعمل في البحرية الجزائرية. وظيفتها هي الكشف عن الغواصات وتدميرها، وتستخدم حاليا في روسيا وأوكرانيا وفيتنام وكوريا الجنوبية والصين وتايوان والهند والجزائر. أنتجت المروحية لتقوم بعمليات النقل بين السفن والساحل، وكذلك كمروحية مضادة للغواصات، فهي مزودة بتوربيدات موجهة ذاتيا وقنابل أعماق مضادة للغواصات، ومخصصة لتستطيع الهبوط على ظهر السفن الحربية، والتي تصنع محليا في الجزائر بشراكة مع ألمانيا. ثانيا، البي ام تي 72 تملك الجزائر 300 وحدة من هذا النوع. تم تطويرها لحماية كل هذه المركبات المدرعة الثقيلة، وهي قادرة على تدمير الإرهابيين مع أسلحة الار بي جي المحمولة وجميع أنواع الأسلحة، مع المدافع الرشاشة الثقيلة وقاذفات القنابل الثقيلة والبنادق عديمة الارتداد. ويعتبر نظام الكورونيت المثبت فعال ضد الدبابات المختلفة. الدبابة تي 90 وتمتلك الجزائر 600 وحدة من هذه الدبابة. تعتبر الدبابة الروسية تي 90 من أقوى الدبابات المتواجدة حاليا على الساحة العالمية، حيث تعتبر هذه الدبابة قتالية رئيسية دخلت خط الإنتاج عام 1995. واستمدت موسكو تصميم الدبابة تي 90 من الدبابة السوفيتية تي 72، حيث يبلغ وزنها 46.5 طن، وهي مزودة بمدفع عيار 125 ملم ومحرك ديزل ذو 12 اسطوانة بقوة 1100 حصان، وتبلغ سرعتها على الأرض 70 كم في الساعة و10 كم في الساعة على سطح الماء. وأصبحت هذه الدبابة في فترة ما بين عام 2001 و2010 الأكثر مبيعا في العالم. وتعتبر الجزائر من أكبر المشترين لهذه الدبابة، واكتسبت شعبيتها في السوق العالمية بفضل التوافق الجيد بين الجودة والسعر. منظومة الاس 400 الجزائر من بين 6 دول فقط التي تشغل هذه المنظومة، وهم الصين وتركيا وبيلاروسيا وروسيا والهند والجزائر. منظومة الدفاع الجوي الروسي اس 400 قادرة على تتبع 160 هدفا مع إطلاق 80 صاروخ وتدمير 36 منها في وقت واحد، بينما يستغرق تجهيز منظومة الاس 400 حتى تصبح جاهزة للاستخدام والدفاع خلال 5 دقائق فقط. حيث تتميز منظومة صواريخ الدفاع الجوي الروسية الصناعة بقدرتها على تدمير الطائرات الصغيرة والطائرات الصغيرة الحجم من دون طيار. كما تمتلك صواريخ الدفاع الجوي الروسية القدرة على ملاحقة وتدمير الصواريخ فائقة السرعة، بما في ذلك الرؤوس المدمرة للصواريخ التي تصل سرعتها إلى 5000 متر في الثانية، وليس بمقدور أي منظومة أخرى متابعة وملاحقة هذا المسار. غواصة الثقب الأسود تعتبر هذه الغواصة أقوى سلاح في الجيش الجزائري نظرا لقوتها المرعبة، وتمتلك الجزائر 6 وحدات من هذا النوع. إليكم القدرات المخيفة لهذه الغواصة. يمكن لهذه الغواصة العمل بعيدا عن قواعدها في مهمات تستمر ل45 يوما، والحركة بسرعة 21 عقدة بحرية، فضلا على أنها مسلحة ب6 منصات لإطلاق توربيدات من عيار 533 ملم، بالإضافة إلى قدرات المناورة تحت الماء، حيث أنها مجهزة بمعدات كالبيار بي ال وصواريخ مجنحة مع مدى فعالية يصل إلى 2.5
500 كيلومتر. وتكمن خطورة هذه الغواصة المتطورة في إطار المشروع 636 بأنها تصدر معدلات قليلة جدا من الضجيج مقارنة بغواصات الديزل الأخرى، ومغطاة بمواد خاصة تصعب من عملية رصدها من قبل العدو، ما جعل البعض يطلق عليها اسم غواصات الثقب الأسود.